شباب وي شيف. اسكو راكم حابين تربحوا 500 مليون؟ وي شيف. اسكو راكم حابين تروحوا تكوين عند بول بوكوز؟ وي. ماستر شيف الجزائر، أكبر منافسة طبخ للهواة في العالم، تعود في موسمها الرابع. قلقتني بزاف. راح تعيشوا مغامرة، كلتهم علاه ديري حاجه ما قلتلكش عليها. أحاسيس، اسمع عليك، شغف كبير للطبخ، وتنافس في مختلف أنحاء الوطن تحت إشراف حكام محترفين. C'est très joli. J'ai vu des candidats motivés. Et rien que pour ça, j'ai envie de vous féliciter. سجلوا أنفسكم على الموقع www.masterchefalgerie.com. مسابقة ماستر شيف الجزائر مخصصة للهواة فقط. جيزي تقدم لكم برنامج ماستر شيف. جيزي معاها تقدر. ماستر شيف نوفو ديبار بور مو. تبعت لي 2 سيزون، ديما نتمنى نكون في بلاصة وحدة فيهم. ماستر شيف الجزائر الموسم الثالث، المغامرة راهي متواصلة مع دفعة ثالثة من المتنافسين ذو مواهب متميزة، أعمارهم ما بين 20 و 54 سنة وجايين من مختلف أنحاء الوطن. كما رفيق نسيم في الموسمين اللي فاتوا، هاد المتنافسين الجدد عندهم هدف واحد وهو الحصول على لقب ماستر شيف لهذا الموسم الثالث. لازم عليهم يجوزوا التحديات ويكونوا في المستوى اللي تشترطوا لجنة التحكيم. رابح أوراد، ياسمينة سلام وملك العبيدي. طوال هذه المسابقة لازم على المتنافسين يقنعوا حكام معروفين عالميا وضيوف مختصين. مرة أخرى تراث الطبخ الجزائري الغني راح يولي بلمسة جديدة على يد المتنافسين. المنافسة راح تكون في الورشة مع التحدي تاع العلبة الغامضة والتحدي التقليدي المتمثل في الاختبار تحت الضغط. المتنافسين راح يغادروا الورشة باش يتنافسوا في مختلف أرجاء الوطن. لازم عليهم يوريوا موهبتهم في الطبخ. في بعض الأحيان راح يجوزوا تحديات في ظروف مناخية صعيبة بزاف. 8 أسابيع من المنافسة واللي خلالها أفضل الطباخين الهواة الجزائريين راح يواجهوا منافسة صعيبة باش يوصلوا لأعلى درجة ويتميزوا أمام الحكام. واحد برك راح يدي لقب ماستر شيف الجزائر 2018 مع مكافأة متمثلة في 5 ملايين دينار وتكوين في معهد بول بوكوز بفرنسا. هذا لونجو راح يخلق العديد من المشاعر والأحاسيس عند المتنافسين. هل راح ينجحوا باش يتحملوا ويتخطاو ضغوطات هذه المسابقة؟ راني مقلق، قد الله يرحم بابا. كل أسبوع المتنافسين راح يتقصوا ويغادروا المغامرة نهائياً. في الأسبوع الماضي من ماستر شيف، المتنافسين كان لازم عليهم يحضروا أطباق جاية من مختلف أنحاء العالم. في التحدي الأول لطفي ونسرين راحوا مباشرة للاختبار تحت الضغط. الطباخين الهواة تواجهوا في جنوب الجزائر بمدينة بوسعادة. كلثوم وجوهرة ما قنعوش الحكام الثلاث وراحوا للاختبار تحت الضغط. وفي التحدي الثالث جوهرة غادرت مغامرة ماستر شيف نهائياً. درت كاع اللي عليا و جو نو ريغريت ريان دو. راني في النص تاع المسابقة، راني بزاف فرحان، راني نقول باللي الحلم راه مازال متواصل. Je suis très fière de moi et j'espère que نقدر نزيد نافونسي encore plus. راني فرحان بزاف وراني باغي نزيد نكمل لافونتور. اليوم كي دخلت لاتولي دخلت فريمون تري بوزيتيف. راني حاس روحي الاز وواثق من نفسي سواسو. صباح الخير عليكم. كيما رانا نشوفوا بقيتوا 7 برك في المنافسة، منافسة ماستر شيف
في هذا الموسم الثالث. انجاز كبير باش تلحق الاسبوع الخامس ماشي ساهل، ودونك نحس بلي عندي امكانيات ونزيد نطورهم الاسابيع الاخرى ان شاء الله. ونقدروا نقولوها باللي تطورتوا بزاف في الطبخ باللي بديتوا هذا الموسم. راني حاس روحي باللي درت حاجه وتعلمت بزاف صوالح. 4 أسابيع برك راهم يفصلوكم من اللقب، لقب ماستر شيف، من 500 مليون ومن التكوين في معهد بول بوكوز الفرنسي المشهور. بديت نقيس الحلم تاعي ب7 هكايا، دونك لازم نحكموا بيان بيدي يخلوني نمد اكثر. لي شيف تاعنا واش رايكم فيهم؟ اسكو راكم فخورين بالمشوار تاعهم بوغ لانستون؟ اول حاجه نحب نقولها لكم اللي انا فخوره بكم وفخوره بكم بزاف. سي فري كو زعفت عليكم، كنت معاكم صعيبه، ومتاكده اللي انتم تقدروا تجيبوا وتعطيوا اكثر من اللي ما ديتوه. هاوك علاش ديما نحاول ندزكم طريقتي انا pour vous surpasser. الا كان عرفتني بلي نقدر نزيد نمد اكثر من هكا ماذا بها تزيد تنكوراجيني بلوس، لا بغات تزكي عليا ولا بغات تعايرني ماشي مشكل. لو فات اللي تقولي بلي راني بديت نولي شبه محترف، جو بونس كو الطريقه راهي بدات ترسم وراهي بدات تولي واضحه. ومن هنا فصاعدا المسابقه الكل باش تولي اصعب واصعب برشا، دونك ردوا بالكم الكل. كما قالت لكم المنافسه راح تكون اصعب، وهذا الشيء يبدا دوك داير. اليوم عندنا ضيف خاص، عندنا شيف باتيسيي بصح ماشي كيما الاخرين. انا راني نخمم في سليم تاع ماستر شيف باسكو على بالي بلي يخدم بزاف لا باتيسري. اعطيونا تصفيقه حاره للشيف عبد الكريم. Le fait que chef Abdelkrim يكون معنا اليوم c'était un candidat تاع le meilleur pâtissier. Je sais pas كيفاش نقدر نعبر عن الشعور. نسرين هي مكذبه، هي مكذبه، اي وي هو لا وانا. Salam alaikum. Je suis très content d'être ici. Chef Abdelkrim, en vous présentant, j'ai dit un chef pâtissier pas tout à fait comme les autres. Je m'explique. Vous étiez donc amateur, tout comme nos candidats. Vous étiez amateur passionné de pâtisserie. Vous vous êtes inscrit à un des plus grands concours de pâtisserie en France, le meilleur pâtissier. Et d'ailleurs, vous en êtes sorti en 2014, deuxième. C'est pas fini. Vous avez gagné l'édition spéciale Noël en 2016. Et moi, tout ça, je dis bravo. Déjà. Avant de commencer, je tiens à préciser à nos téléspectateurs, à nos candidats ainsi qu'à nos chefs, que vous êtes d'origine algérienne et on en est super fiers. Vous êtes né en France et vous avez vécu en France. Donc je vais vous autoriser aujourd'hui à parler en français. Être ici à MasterChef Algérie, c'est un grand honneur pour moi et je suis vraiment très content d'être en Algérie. Qui mieux que vous pour comprendre nos candidats? Est-ce qu'il y a des souvenirs qui reviennent? Alors moi, j'étais à votre place il y a quelques temps, donc forcément, ça me parle. Aujourd'hui, je me retrouve de l'autre côté, du côté du jury, mais je me rappelle très bien la pression, les sensations, les émotions que j'avais à cette époque-là. Et c'est grâce à ça si j'en suis là aujourd'hui. Et vous voyez, en fait, derrière une aventure comme ça, derrière votre passion, derrière, on peut aller vraiment très loin. Le fait كان هو كانديدا كيما حنا واماتور كيما حنا ودوكا راهو شيف باتيسي وهو راهو الجوري تاعنا، حاجه اللي تحفزني باش نمد اونكور اكثر باش من الفوق ان شاء الله نكون في بلاصتي. شباب، اليوم الشيف عبد الكريم ما جاش برك باش يحضر في التحدي الاول تاع هذا الاسبوع، او راح يرافقنا طول الاسبوع. دونك فهمتوها كاع، الحصه تاع اليوم راح تكون سبيسيال باتيسري. اليوم سي لا سيمان تاع لا باتيسري، انا نحس بلي راني في التيران ديالي، جو ماميوزي اليوم. حلوه السمنه هذه بصح حلوه، وبالنسبه لينا حنا ككونديدا مره. هاي ندوزو للصحدوك والتحدي الاول تاع هذا الاسبوع. كيما شفتوا كي دخلتوا دي بواط ميستير كالعاده، صحدوك فهمتوها كاع. لي بواط ميستير سي لو شيف عبد الكريم اللي وجدوهم لكم. اليوم راكم رايحين توجدوا لنا تحليه، ان ديسير هكذا. هاي اتفضلوا روحوا مور لي موديول تاعكم. Quand il s'agit de pâtisserie, je pense que Anaël, je suis une candidate redoutable. لا باتيسري عندي بوان فابل تاعي، وهذا الشيء يخليني نحس باللي راني في خطر الاسبوع.
جا الوقت دوك باش نكتشفوا واش كاين في لي بواط ميستير تاع الشيف عبد الكريم. هيا تفضل. راني متأكدة باللي ما راح تكون حاجة عادية في لابواط ميستير. لا بروميير دي شوز اللي اتيرتني في كي حليت لابواط ميستير هي لي زافوكا. كاين حاجه ماهيش كاينه اللي هي الزبده. كي حليت لابواط ميستير لقيت البخاله، البيض، لا فارين، السكرو، لا فاني ولي زافوكا. دونك نسيي نتسنى في لي شيف شغادي يقولوا لنا. Chef Abdelkrim, moi, d'ici, je vois du chocolat et des avocats. Est-ce que vous pouvez nous en dire plus? Déjà, on va commencer par d'autres ingrédients. Il y a déjà des œufs, de la farine et du sucre. Ah oui, ça va, c'est rassurant. C'est de la pâtisserie. Déjà, en fait, avec ces ingrédients-là, on peut faire beaucoup de biscuits de base. Il y a plein d'idées qui doivent vous venir. Ensuite, il y a de l'avocat, du chocolat. Ce que j'ai voulu ici, c'est vous faire pâtisser, mais sans matière grasse. Pas de beurre, pas d'huile. Faites travailler votre imagination et essayez de trouver une recette en utilisant ces ingrédients-là. Utiliser l'avocat en pâtisserie, c'est pas commun. Et j'ai hâte de voir comment les candidats vont s'en sortir. Ce que j'aimerais en fait, c'est que vous cherchiez au fond de vous, que vous mettiez en fait votre personnalité dans le dessert. Vous aurez le droit de choisir un fruit supplémentaire et de là, vous ferez une association avec tous les ingrédients. Donc choisissez bien le fruit, choisissez bien les compositions du dessert. Directement, في بالي جاتني il y a la poire, il y a le fruit de la passion, il y a l'orange parce que c'est les trois fruits qui se marient le plus مع le chocolat. Les chefs, أعطيهم نصائح باش يوجدوا تحلية شابة. نستنى غير اللي يهضر نكونسونطري معاه واش غادي يعطيني فيهم النصيحه باسكو فريمون هاد لي بروب مانيش الاز فيها 100% مي النصائح تاعهم راني باغي نخدم بهم. انا درت طمينه ديجا بالشوكولا نوار et j'ai remplacé le beurre par de l'avocat. Non seulement تخليها لنا رطبه هذيك الطمينه ولا ماتيغ غراس ماشي زبده بلوتو افوكا. خذوا دي روسيت الجيريان من التقاليد الجزائريه وابليكي لوي هاد لافوكا وهاد الشوكولا et vous allez nous étonner. باش نروح vers un gâteau algérien سي حاجه اللي تخوفت منها دونك هذه حاجه اللي استبعدتها. أنا الحاجة الوحيدة اللي باش نطلبها منكم لازمكم تخموا في التوازن وبيان سور ما تنساوش حاجة أخرى هو أكد على ليديم وأنا نأكد لكم على السكر. سمعت النصيحة تاع الشيف ملاك وراح نحاول نخدم بها وندير توازن في لاسيت تاعي. دونك كيما راكم تشوفوا اليوم نديروا باتيسري او كونترير انا عندي لافوكا ولا الفروي اللي تجيبوه هو اللي يسلككم. انا واش نستنى فيكم ما ديروليش حاجة سامبل ما ديروليش غاطو باز دو جينواز اللي نقدر نشريه في نيمبورت كال باتيسري. على بالي بليك ما رانيش كاع رايحه ندير اون جينواز عندي ديجا اون ايدي اي بور ما حاش نديرها في سلسله. نعاود نذكر كما قال الشيف عبد الكريم باللي تقدروا تخيروا فاكهه وحده من الحانوت بصح لازم عليكم تستعملوا كاع المكونات تاع لابواط ميستير تاعكم. نذكر اوسي باللي في اخر التحدي واحد فيكم اللي ما يقنعش انا رايحين نبعثوه ديريكتومون للاختبار تحت الضغط. رحت للتيست بريسيون وانا كود كور دونك ماستر شيف جامي نقدروا نعرفوا شي صرا دونك توجور كاين مفاجاه. عندكم ساعه ونص ربي يقدركم. الوقت ماهوش في صالحنا ساعه ونص ما نقدروش نكملوا فيها على رصيد. لي شيف واجدين on va leur donner le top départ en arabe. Je me suis entraîné déjà. Ok, très bien. هيا تفضل. 4 3 2 1 ابدأ. غير عطاونا لي شيف لو توب ديبار رحت نجي ليبيسري كنت حابه بلوس لو فري لا باسيون مالوغوزمون ما لقيتوش كنت نشوف اسكو كاين لورانج. لو فري شوكولا اللي جبته ليبيسري هو سيترون باسكو حاجه اسيد نقص من الكراط على الافوكا وغاردي له لا كولور. كم تلقاو ستيلو ديسينيت ديجا لاسيت تاعي مدوره باش كي نبدا نخدم نكون فريمون على بالي وانا رايح. لو فخوي جوكر اللي جبته من البيسري هو البوار ان شاء الله يكون افونتاج ليا ويوازن الضعف تاعي في صوالح وحده اخرى. لو فروي تاعي ما نخيرهاش من البدايه ما عندي هكا اون ايماج تاع دريساج وين لو فروي هذاك نجم ايكيليبري لي بيان كوم يلفو لاسيت تاعي او ميم طون يجيب لي لا كولور. لا روسيت ديالي فيها بزاف خدمه وفيها بزاف لي تكنيك. جو بونس كو اليوم نقدر نحضر ان جولي اي ان تري تري بون ديسير افيك لي زيليمون اللي عندي دوكا قدامي. لي فروي اللي خيرتو سي لورانج غندير ان كريم بلورانج من بعد نخلطو مع لو شوكولا اي جو فيغ اون موس.
راح نخدم اون بات بريزي اللي هي راح تكون لا باز تاع الكاطو تاعي. راح نخدم اون فارس بالبعويد كاراميليزي تو. راح نمد بعويد كرو. حالتي النفسيه في هذا التحدي شويه مستريسي، مش من عادتي اني نطيب الحلو بزاف، ولكن ان شاء الله بربي راني راح نخرج حاجه مليحه. كاينين دي كونديدا نخاف منهم ملاح بزاف في لاباتيسري، كاين نسرين، لطفي، كاين خيره. لاباتيسري هي كونفور تاعي وحاجه كيما نقولوا هي اللي راحتي فيها بزاف، نعرف بزاف صوالح دونك نقدر نسلك راسي بها. اليوم باش نختلف على لي زوطخ كونديدا لافوكا غادي نديرها هي لا باز في بلاصه البور في الكرامبل، وتاني نخلي بارتي منها كرو هكا ما نطيبهاش باش هكا تغاردي لي لاسبي تاع لافوكا في لاسيت. في ليبيسري تبحرت شويه باسكو كنت حاب حاجه اسيد، دونك فت الكيوي ومن بعد بديت نخمم باللي قالوا لنا لازم يكونوا لي كولور في لاسيت، دونك فت المندرين ووليت باش نخدم بها. اليوم راح ندير ان كرامبل، دونك راح نعاود الزبده بريزافوكا، راح ندير اون كاراش شوكولا، دونك شوكولا ماندارين، راح ندير اون اوبالين الدجاجه مخدومه بالكراميل. جيسبر تمشي بون سي ان بلوس، الا مشات سا سري بارفي. الطبق تاعي اليوم يشبه الستيل تاعي اللي انا ما نحبش الدهون وما نستعملهاش بزاف، بس انا نحب الطبخ الصحي. هذا الشيء اللي ساعدني اني نقدر نخدم بات باتيسري وما تكونش فيها الدهون. اليوم جو بونس ا نادا qui elle va fêter ses 5 ans, donc le gâteau اللي راح نديرو اليوم فريمون راح نهديه لها ليها. صباح الخير نوال. بونجور شيف. الوغ المكونات واش حديرينا به؟ المكونات بون درت ان بيسكوي ا باز دافوكا اموند راهو يطيب ديجا. جو شوازي لو سيترون كون فروي. واللوز هذا؟ اللوز بيتيتر بيان رايحه بور ان برالان. Elle est bien torréfiée? Non? Je pense que tu peux encore pousser un petit peu la torréfaction. Tu peux la remettre encore parce que il y a. Mais une fois que je sors le biscuit, parfait, je le remets dedans. Ouais. Il est à combien la température? Il est à 175. 175, ouais. Tu peux, mais c'est un peu chaud. Il faut faire mieux à 160 pour torréfier. Ok. Merci. الله يعاونك. نقصت لا تمبيراتور تاع الفرن تاعي، خليتهم يزيدوا يتحمروا اي من برا اي من الداخل، ودرت على الكونساي نتاعو. حاجه قوي في لاباتيسري من يكون عندها لا غوسيت. انا اليوم ما عنديش لي ميزور، عندي الذوق، يقلي غير الذوق هذا واش نجم ندير. راني مخوفتني بزاف باسكو ما عرفتش الريزولتا في التالي كيفاش غادي يخرج. نيتيليزي با مال دو تكنيك، دونك جيسبر اليوم يبانوا في البلاصه تاعي بلي عندي هاد التقنيات. عندي نيفو لاباس به في لاباتيسري، دونك جو بو فير لا سوربريز باسكو ماشي سنافيه اليوم في لاباتيسري. أنا نحس روحي فريمون اون فورم، حابة نمد كاع واش عندي اي دو بروفي او شيف بليك جو دي بون باتيسيير. حتى لدوكا جيت خطرة برك كو باسكو درت ان ديسير و جاسبيغ كو في هاد لا سيمان حنقدر نعاود نكون كوتكا. نسرين بونجور. اللي فات كو راني نشوف الشيف عبد الكريم قدامي راني نحس روحي في الميور باتيسي، راني بزاف فرحانة. لو فري تاعك الزايد هو L'orange, c'est l'orange, oui. وعلاه خيرتي l'orange? خيرت l'orange parce que l'association orange chocolat, c'est une association que j'adore et je sais que ça se marie très bien. Handela une crème avocat avec un insert praliné, un biscuit boudoir aromatisé à l'orange. Alors moi je vois qu'il y a un biscuit, donc du moelleux. Je vois qu'il y a un crémeux, une mousse. Peut-être que tu pourrais rajouter un élément croquant. Je vais préparer une tuile à l'orange. D'accord. Fais attention qu'elle soit bien cuite, pas trop, et qu'elle reste croustillante. الله يعيشك. Merci. Bon courage. لو باساج تاع الشيف ياسمينة والشيف عبد الكريم عاوني بزاف اي سا موتيف باش نمد كاع واش عندي. لو فروي جوكر اللي جبتها من ليبيسري هو الكونطالو، باسكو الكونطالو سي ان دي فروي اللي نبغيهم بزاف. خيرة وي شيف، انا جينا نطلعوا عليك، واش راح ديري لنا بالمكونات تاع اليوم؟ ما ديسيدي باش ندير ديسير اللي كومباني بين لافوكا والسيترون، دونك غادي ندير ديمي سفير، دونك غادي يكون فيه لا موس تاع السيترون تاعي مع لو كرامبل ولا ديمي سفير باش ديريها بشي لا دومي جوستومون ندير الشوكولا، دونك غادي طومبيريها باش نديرها في ديمي سفير تاعي. Alors fais attention à ton chocolat. Là j'ai vu qu'il est fondu. Oui. Je pense que tu peux couper le feu. Et laisse-le في الماء سخون. Voilà. Et en fait un bain-marie normalement
le bol et l'eau, ils ne doivent pas être en contact. C'est juste la vapeur. Là, comme ça, tu risques de brûler le chocolat. Les conseils d'Aïcha, bien sûr, on هو déjà عندها expérience في الدومين وبلا هكا il faut نكومبيريها sinon ما تخرج لي لا صفر كيما بغيت وغادي نعرض الدريساج. وهاب سلام شاف. لاباتيسري نسلك راسك شويه صح واش كدير بريباريت لا بات بريزي تاعي. Il dit qu'il a fait une pâte brisée, tu peux toucher ça. C'était un conseil pour la sauver. Alors la pâte, là, tu l'as pliée. C'est pas une pâte brisée. Ça, c'est comme une pâte feuilletée. Si tu veux faire une pâte brisée, l'idéal, c'est que tu l'étales au maximum et tu la mets au froid. Et tu attends qu'elle retire de la force un petit peu. D'accord ? حاس روحي اليوم في خطر. الشيء اللي قاله لي هو هذاك هو اللي قادر يسلكني. لطفي bonjour chef. الفروي تاعك اللي خيطو لا مندارين. Ça marche l'avocat et la mandarine? Il faut peut-être trouver quelque chose entre les deux pour les lier ensemble. مازال ما بانليش واش من لي مو احنا بالطبيعه وفي ميزور راني نخدم ان شاء الله نلقاو كاش حاجه باش نربط بيناتهم كيما نروح. Quand on veut fouetter une ganache comme ça, il faut qu'elle repose au frais normalement 2 à 4 heures minimum. احكي لي تمتم على الديكور. انا حنسي ندير نوبالين باغ كونتر بالكراميل دونك نستنى فيه جاتون كيل هذه ماشي اوبالين. نو دونك سي با اون اوبالين دونك الكراميل هذا نميكسيه ونعاود تعرف تكنيك اوبالين. صح نتكل عليك ان شاء الله بعد لوبالين هذه نستناك فيها كنت نلصق في فمي نقطعك. اوكي الله يعاونك. اوكي ميرسي. واش راك دير؟ Ça se voit باينه بلي لا كولور فيرت راني ندير لافوكا في بلاصه لو بور. الوغ لا روسيت اللي راني ماشي عليها سي اون بات سابلي نبدل الدهان بلافوكا. Pour faire son beurre soi-même, on peut utiliser de la crème liquide à 30-35% de matière grasse. On la fait foisonner au batteur jusqu'à ce que le lait se sépare de la matière grasse. Et ensuite, on passe le petit lait et là, on obtient du beurre. Donc le fruit ديالك كونطالو. Voilà. كونطالو شيكولا. Qu'est-ce que t'en penses? Je suis curieux de voir. Déjà, j'aurais un conseil, c'est ta mousse, elle est trop sucrée. Soit tu rajoutes de la crème, oui, pour la désucrer un petit peu. Ok, ça marche. Le passage chef, انا زاد انكوراجيني بلوس باسكو عرفت بلي راني مخير ان فروي اللي بنين بزاف واللي غادي تماريا غير تلغايا مع لي بريباراسيون تاعي الاخرين. جماعه قالت لكم نص ساعه وما نزيدوا لكم حتى دقيقه فاهمين؟ اوكي شاف. كلتهم واش غدير؟ لا لافوكا سي بون راني نسقم فيه باش نبدا باكل. تكستير حبابك. وهنايا درتي؟ انا هذيك لا جينواز بودر دامون. Poudre d'amande, d'accord. Très bien. Le citron, tu vas le mettre où? راح ندير لو زيست نديرهم دي شيبس مع الكراميل. قعدت نص ساعه راكي مخوفتني. درت في لي زيست في لا جينواز بعد. ومن بعد ولافيل. انا هنا تخوفت باسكو ما خدمتش به حاجه فري. خممت ديريكتومون باش ندير لي سوبريم تاع السيترون. اكتيفيا الا لازم تخلي حاجه في الطريق خليها وبدا يخدم باسكو 4 ساعات لازم تبدا الدريساج. يلا لو بيومون هذا التحدي هو كي ليسفير نديمو ليهم لو مول سيليكون وما ينجحوليش باسكو لي برينسيبال هو هذاك ليسفير في لاسيت تاعي دونك هذيك هي اللي خايفه منها. الوقت راني روطار شويه وراني ندير لو ماكس تاعي باه نكمل في الوقت وندير كاع لي بريباراسيون وكاع لي زانغريديون اللي نحطوهم لنا. الكراميل تاعي الخطره الاولى لحيتو هو ما كانش ناشف مليح عاودتو بيان سور الشاطر اللي هو انا رحت باش نجيب لي زومبورت بيس تاعي باش نبدا الغيطاج ونسيت كامل هذيك الكاسونه وليت نشوف الدخان طالع والريحه تاع الحريق دونك رميتو قعدت راسي يابس قلت لازم نزيد نعاودو اون ثروازيام فوا. دوكا راني نتفكر في مي بتي فخير chaque fois que je leur prépare des gâteaux يقولوا لي c'est toi la reine des gâteaux. J'espère que اليوم نقدر نكون la reine des gâteaux. اليوم ما كان aucune personne اللي نفوتني على بالي اللي انا اللي ندير. شباب ابداو تزربوا بقاو لكم 5 دقائق هكذا. واحد فيكم ما تنساوش او رايح الاختبار تحت الضغط ردوا بالكم. هيا كونت سور فو. هيا الوقت ماهوش في صالحي راني اون روتار راني نحاول لو ماكسيموم باه او نخرج اسيات تشبع. ما بقاليش بزاف الوقت ولوباري تاعي مازال ما نشفتش جيسبر با كيكفيني الوقت باش نقدر نحطها في لاسيات ديالي. هذيك ليسفير عمرتهم بلا موس تاعي
والكرامبل وفي لوطر كوتي سيت ندير ان رابيل كاين داخل في لاصفير وباش نلعب لي كولور تاع لافوكا وتاع لا كريم نفسها. حكمت لو بيسكوي بودوا حطيته في وسط لاسيت بديت ندير في لاموس وشوكولا من الفوق حطيت هذيك العفسه شوكولا اللي دارها. خمسة 4 3 2 1 شباب يا اخي قلت لكم النيفو راح يزيد يطلع في هذا الاسبوع. اون بلوس ما عندكمش 3 شيف لكن 4 شيف اللي رايحين يحكموا على لي ديسير تاعكم. انا نقول لكم بون كوراج، vous êtes bien battus, en tout cas bravo. يعطيكم الصحة. في هاد لا ديغوستاسيون المتنافسين راح يقدموا التحليات ديالهم للحكام اللي راح يذوقوها باش يعرفوا شكون منهم اللي يتميز وقدر يرفع هذا التحدي اللي حضروا ضيف الاسبوع الشيف عبد الكريم. كيف وصلت لعندهم وحطيت مون ديسير حسيت روحي فيير اي اون ميم طون كونفيونت. احكي لي واش الابداع اللي خرجتيه في الطاسي تاعك؟ درت ان بيسكوي بودوار، درت ان كريم افوكا امونت والداخل درت ان انسير براليني ودرت اون موس شوكولا اورانج. Quand je vois ce dressage, je me dis que c'est dommage parce qu'il ne manque pas grand-chose en fait. Moi, j'ai hâte de goûter les crèmes. On dirait qu'elles ont une belle texture et donc j'ai hâte de voir ce que ça va donner. Les chefs بداو يذوقوا في لو بلا ديالي. انا نسي نقرا في لي بونسي ديالهم وراني سيغ بلي راهم يقولوا بلي سي تري بون. Nasrine, moi j'ai goûté et j'ai adoré. Quand je prends tous les éléments ensemble, je sens l'avocat, je sens le praliné. Cette texture de mousse chocolat, elle est superbe. Ton biscuit, j'avais peur qu'il soit trop cuit. Et la couche de chocolat est un peu épaisse. Mais finalement, quand on goûte tout ensemble, moi, je me régale. Le fait que les chefs عبد الكريم يقول لي هكذا c'est juste énorme pour moi وما نقدرش نعبر على واش راني نحس دوكا. نسرين اليوم درت لنا أبن حاجة من اللي دخلت الماستر شيف. الشوكولاتة في بلاصتها، التشينة في بلاصتها، فرانشمون يعطيك الصحة ما عندي ما نقول. لو كان نربح ماستر شيف ندير اون فري فورماسيون دو باتيسري ريكونو من عند ان غران شيف ونفتح اون غراند باتيسري. أنا حطيت لاسيات حابة نسمع من اللي شاف تعليقات مليحة وباللي راني تقدمت وانا راني ناخذ بالنصائح نتاعهم. كلثوم الدريساج نتاعك غاتي. عندي اون اسيت نتاع انسان اسكو مازال عنده بلاصتو في ماستر شيف؟ الحقيقة ما نعرفش. بالنسبة لي أنا ماشي ما كانش حتى حاجة إيجابية، كاين إيجابيات، أنا عجبني، بقى رأيها هي حرة ونحترم رأيها على كل حال. Keltoum, ta crème à l'avocat elle est très bonne. T'as une bonne base, mais aujourd'hui malheureusement c'est un peu en dessous. كلثوم مازال ما تعرفيش تركبي الطبسي تاعك باش الحاجات المليحة هي اللي تبان الأولى وهي اللي نبداو بها ونتبحروا. ما تقدمتش، علقت وتخوفت. انا كي جبت الطبسي تاع الصح فرحت به، وعلى بالي بلي كاين وحده راح تفرح فيه بزاف اليوم، بنتك على الانيفرسير تاعها. نادى هيا كاع جماعه جوايوز انيفرسير جوايوز انيفرسير. Je suis émue donc هذه فريمون حاجه اللي فرحتني و جو سوي سور ميم ندى راح تفرح بهذا الشيء. Alors quand je mange ton dessert, j'ai rien à dire, c'est bon. Pas trop sucré, on sent l'avocat, on sent le chocolat, on sent le fruit. Et ton dessert, il aurait été au top si tu avais ajouté une partie croustillante. نوال بنين بالبزاف الكاطو تاعك، وراني سير باللي بنتك وكان تعطي لها الكاطو هذا تعوديه لها ان شاء الله كي تولي للدار تولي تشهد بيك في الكاطوات. au moins راني بعيدة عليها mais je peux lui offrir un cadeau à travers ce que j'ai fait اليوم. Alors moi, comme ça, j'aime bien cette assiette. Pourquoi? Parce que déjà, on n'a pas l'habitude d'utiliser ce fruit.
Donc je suis très curieux de goûter pour voir l'association. Ensuite, c'est vrai qu'il y a un petit défaut, c'est au niveau du chocolat. Tu as eu des problèmes, comme beaucoup d'ailleurs. C'est pas net, ça aurait pu être mieux, mais quand même, tu as réussi à sortir quelque chose. لي شيف دو يدوقوا لاسيت تاعي عيني راهم في جيف الشيف عبد الكريم راني نخمم كيفاش غادي يعبر على لابوش الاولى تاعه. Je vais reprendre tous tes éléments. Le melon, très bon. Le gel, très bien travaillé. La crème est très bonne aussi. Ta coque chocolat est fine, c'est intéressant. Ton biscuit, j'ai eu du mal à le couper, mais à la dégustation, ça va. Je pense qu'il aurait manqué un petit biscuit moelleux pour équilibrer avec les textures. Sinon, au niveau du goût, j'ai rien à dire. Moi, je me suis régalé. C'est quelqu'un اللي مجهد في لا باتيسري وفي مجهد في لي ديسير يعطيني دي كومونتير على لو بلا تاعي دونك راني مريح وراني بيان. لاسيت تاعي تشبه لي بسيت باش نلعب على لا فورم وفي الفلويديتي ولي كولور ثاني كاينين دونك تشبه لي بزاف. Le dressage est plutôt joli. Maintenant, je me demande s'il n'y a pas trop de crème. Et là où je vais t'attendre aussi, ça va être sur l'épaisseur du chocolat. Donc j'espère que dans la sphère, on aura une surprise, on aura du biscuit. Et j'espère que le chocolat sera pas trop épais. راني كونفيونت ومرتاحه ونستنى في الراي تاع لي شيف. Khaira, j'avais une petite crainte, c'est la coque en chocolat. Et en effet, elle est un petit peu trop épaisse. Pour moi, il y a بزاف لي كريم وتخلطوا وما عرفتش نفرق ما بيناتهم وغلب الذوق تاع لا كريم على الطبسي تاعك كيف يبقى عندنا في واحد الاتجاه واحد. راضي الدريساج هذا 70%. C'est pas mal. Moi, j'ai un problème avec ce dessert, c'est que je suis très frustré. لطفي الدريساج تاعك ما عندي ما نقول فيه تاع الصح طبسي تاع 2 زيطون ميشلان وكان زدت لوبالين تماركي الثالثه. Le crumble est très bien fait. La crème chocolat parfaite. La texture de la crème pralinée est très bien. On sent le praliné. Ça manque un petit peu de sucre peut-être pour moi. Du coup, l'opaline, elle aurait apporté le sucre qu'il manquait. Même si ta crème pralinée était moins sucrée, il suffisait que tu mettes des opalines par-dessus. Et là, du coup, on rééquilibre en sucre. Tu vois, les 10%, on est vraiment pas loin. مالغري كلش بنين مي كي على بالي واش كنت تخدم واش ما حطيتليش في الطبسي شغل خسرت لي لا فياستا كاع سينو خدمه فور. حسيت روحي طاير في السماء بالفرحه كنت فيغ بالك شويه دوموندي زياده مي لو فات لي ما ندخلش سو بريسيون سي ديجا طون. انا اللي مقلقني هي مسكينه هالنزاص هذيا اللي دخلت الثلث نتاعها في وسط شويه شوكولاته بالسرقه ما فهمتكش كي تعمل حاجه اما اعملها جوسكو بو ولا ما نديرهاش سي تري سامبل وسورتو كاينش خدمه عندنا ضيف اليوم لازم نشرفوه باش نشرفوه بعدا. لي شاف راهم يذوقوا في لاسيات تاعي الحاجه اللي انا نخمم فيها واش هي البنه اللي صابوها اسكو البنه قادره تصوفيني. Alors, il manquait quelques éléments dans ton assiette, comme tu avais eu des difficultés. La pâte, bon, je pense que tu l'as vu, on a eu du mal à la couper. Et en bouche, c'est assez présent. Et du coup, ça éclipse toutes les autres saveurs. نتفاهموا راك 5e سيمان راك في ماستر شيف دوكا تاع الصح نوض وخدم خدمه بيان باسكو هذه ماشي خدمه انا عندي كاع هذا ماشي ماكله كاع كيما راهي هكذا راه مجونتي معاك هذه ما راهيش ماكله ما راهوش ديسير ما كان والو ارفدو وقلع به. راني مولي البلان دو طرافاي تاعي مانيش فرحان من لي غومارك اللي مدوهم لي دي شاف راني خايف من هذا الشيء. وصلت اللحظة الحاسمة والحكام راهم واجدين باش يقولوا شكون هو المتنافس اللي ما كانش في المستوى وما قدرش يقنعهم واللي راح يروح مباشرة للاختبار تحت الضغط. Les chefs, Olona, est-ce qu'il y a une candidate ou un candidat en particulier qui est sorti du lot, quoi? C'était vraiment difficile à un moment parce qu'on a goûté des belles choses, on a vu des belles choses. Mais moi, en tout cas, personnellement, j'ai eu un coup de cœur pour les desserts de Nasrine. Ah, merci. Je suis vraiment émue, je suis très contente. Je pense que Lyoma, mes petits frères et sœurs, ils sont vraiment très fiers de moi. Si j'ai un conseil à donner à Nasrine, en fait, c'est de continuer à pâtisserie parce qu'elle a vraiment des bonnes capacités. Elle doit continuer à pâtisser chez elle et à se documenter beaucoup. جا الوقت دوك باش نجوزو الفيرديكت. 6 منكم برك راهم رايحين يتأهلوا
للتحدي الثاني تاع هذا الاسبوع، اي دونك السابع اللي فشل او رايح يجوز الاختبار تحت الضغط. النتيجه اللي نستنى فيها انه ما نكونش الكانديدا اللي رايح للتست سوبريسي. لي شيف شكون منهم اللي فشل في هذا التحدي؟ كاين واحد ما حبش يفيق، ما حبش ينوض، وما حط لنا والو في الطبسي، حط لنا عظمه قريب كسرت سنينا. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية سكور سيفيتال. سكور حلاوة الدنيا. كاين واحد ما حبش يفيق، ما حبش ينوض، وما حط لنا والو في الطبسي، حط لنا عظمه قريب كسرت سنينا وشويه تاع المجاص اللي ولا عنده القو قل من اللي كان كي كان وحده، كان خليته هكذاك خير. لازم تفطن. السمانه اللي فاتت سلكت لها تيست سوبريسيون، هاد الخطره راك مولي ديرك الأمة عبد الوهاب انت راح تلبس الطابليه الكحله. تيست سوبريسيون اللي راهو جاي راح نحاول بان نخرج منه ونتاهل لا سيزيام سيمين. وهاب الديسير تاعك اليوم ما قناش والباتيسري ما خرجتش عليك اليوم، دونك نقترح عليك تروح تستعفى شويه ونتلاقاو في الاختبار تحت الضغط. Là, Wahab est parti en test sous pression. Je pense que c'est un petit peu un coup dur pour lui. Mais on sait qu'il a des ressources parce qu'en fait, il a réussi à dresser un dessert, même s'il savait lui-même qu'il avait raté. Et je pense que c'est quelqu'un qui ne va pas baisser les bras. انتوما في ستة ما تستعفاو ما والو. المنافسة راح تتواصل بالنسبة لكم، وهذا بالتحدي الثاني تاع هذا الاسبوع. شيف عبد الكريم، la deuxième étape de cette semaine et de cette émission se trouve là. خفت وقلت سيرمون مازال حاجه اصعب من البلاف تاع اليوم وراح تكون باتيسري وانا رايحه نضيع. Allez, c'est parti. C'est une religieuse. فرحت قلت déjà c'est une pâte اللي maîtriser en principe bien. Donc c'est un avantage ليا. خامس جمعة في ماستر شيف، اون باتاشو اون كريم، نورمالمون كاع تعرفوا تعملوها. احنا اليوم طالبين منكم باش تعملوا لنا اون ريليجيوز غاسترونوميك ومالحة. هي غير قالت سالي، انا المره راح بتيجري باسكو قلت سيمان باتيسري مسح كومام كاين لو سالي. لا باتيسري تاع الريليجيوز اون جينيرال لي شو مداري نديرهم سكري بصالي باسكو فيه حاجه ميتريزيها وشي حاجه جديده عليه. انا ديجا درت ماشي ان ريليجيوز بلوتو ان اكلير وعمرته لداخل بالملوخيه. دونك يا بوكو دو بوسيبيليتي في الاطباق تاعنا اللي راح البو كونستيتوي بالنسبه لكم تعميره تاع لا ريليجيوز ولا لا كوفرتور تاعها وتكون ملونه وتكون فرانشمون بنينه، تقدموها كوم اونطري ولا تقدموها كوم بلا. ليكلار بالملوخيه انا ماشي حاجه اللي تشهيني بزاف، دونك راني فيكسي في ليدي تاعي وراني نبين نروح في ليدي اللي نعرفها ديجا من قبل. Une touche algérienne, un classique français, هذه vraiment حاجة اللي ça donne vraiment des idées. الريليجيوز يعيطوا لها هكذا باسكو عندها الكور ولا تيت. ومن بعد تقدر تكون غارنيتور معكش حاجه، تقدر تكون الكونتونون تاع الهم ولا الحوت تاعكم. قلت صافا ليدي اللي راهي فيا ديجا، دونك راح نقيس بها شيف رباح باسكو رانا تقريبا في نفس الافكار. Chef Abdelkrim, quels sont les conseils que vous pouvez leur donner avant de commencer cette deuxième étape de l'émission? Dans une religieuse, on peut changer la forme, on peut changer les garnitures. Par contre, une des bases, c'est la pâte à choux. Et ça, il faut la réussir. Pour la réussir, il y a plusieurs facteurs. Déjà, on dessèche bien la pâte à choux. Ensuite, quand on ajoute les œufs, c'est à température ambiante. Et on va ajouter la quantité d'œufs pour avoir une texture satinée. C'est très important, la texture satine. On poche la pâte à choux quand elle est refroidie à peine tiède. Et surtout, la cuisson. La cuisson très très important, pourquoi? Parce que si on ouvre le four trop tôt, qu'est-ce qui va se passer? La pâte à choux va retomber. Donc surtout, n'ouvrez pas le four trop tôt. يا شاف راح نقدر ننهاجهم وشاف عبد الكريم سورتو راح نقدر نقنعو بلا باتاشو ديالي بلي نميتريزيها مليح. شباب، اولا تقدروا تروحوا للحانوت قد ما حبيتوا وقت ما حبيتوا. ثانيا
ماشي واحد منكم لكن زوج منكم في نهاية التحدي هم رايحين يلحقوا وهاب باش يجوزوا معاه الاختبار تحت الضغط. دونك ماذا بكم ابدعوا. كل سيرمو انا حنكون واحده من هذا الزوج. عندكم ساعة ونص ربي يقدركم لي شيف. اسكو راكم واجدين؟ وي. توب ديبا تفضلوا. 4 3 2 1 ابداع. غير عطاونا لو توب ديبار وقت نجي لي تيستي جبت معايا لو سومون لي زو لا فارين لو بيتراف لو تان لا مونت وجبت لي زافوكا اي القارص جون. لا بات شو سي اون بات لي موالفه نخدم بها كسوا في السالي ولا سكري. كتبت لي زانغريديون تاع لا بات شو تاعي باش فريمون نستف لي زيدي باش نروح نجيبهم وشعلت الفوق. في بدايه التحدي ودخلت للورشه وكنت كاع مبحره مانيش عارفه واش راح ندير. جاتني الظلمه في وجهي كنت متخوفه. ساعه ونص تبان لي بلي كافيه لهذا التحدي واش هي الوقت اللي كنجيريوه بيان. ميم سي نعرف ندير لاباطاشو راني خايف بلي وين نراطي لاباطاشو وين نطيح ليه وين نموتو لي الشام. لا باتيسري تاع الريليجيوز نعرف ديجا درتها فما دو فوا درتها سوبري لا فامي عندنا في الدار كانوا يدوموندوها مني باش نديرها لهم. وفي الكوتي صالي درتها باش كسبت بها في الكاستينغ تاع ماستر شيف وهي اللي خلتني باش نكون ماستر شيف. دونك هذه هي اللي غادي تزيدني لا بريسيون اكثر حاجه كنت ميتريزيها دونك يفوت تنجح فيها وتسيي تبدل فيها الحاجه اللي درتها قبل. لا باتاشو ميم سي اغلبيه الناس يشوفوها واعره انا نميتريزيها مالف نخدمها بزاف. لا غونيجياس تاعي حتكون مقلوبه اوليو الشو الصغير اوليو يكون من فوق راح يكون من الداخل. حنا راح ندير ثاني اون تويل دونتال يعني فوق لاصاج دونك سي اون جولي كاروت اورانج. لا روسيت ديالي فيها خدمه اللي كومبليكي فيها بزاف تكنيك. اليوم راني رايحه ندير اون باتاشو افيك ان جو بيتراف. حاجه جامي ما نسيتهاش لا بروميير فوا نسيها. جيسبر فريمون تنجح لي اليوم يا سا باس يا سا باس. دونك لا باتاشو تاعي حطيت الماء يغلي مع لو بور السكر درت الملح درت معاها الفلفل الابيض زدت لا فارين تاعي زدت البيض حبه بحبه نخلط. ليدي اللي راني باين نروح فيها هي غوليجيوز فيها دو فارس من فارس من تحتها بالكبده تاع لا فولاي فوقانيه ندير فيها اون موس سيترون بازيليك. لا غوسيت تاعي سهله نبدا بلا باتاشو تاعي الغدا نحميه مع الماء بعد نقص دابا واحد الفارينه كي تفورميلي اون بول وديسيشا مليح بيان كوم يلفو نزيد لها البيض حبه مور حبه. دونك راني في الحبه الثالثه تاع البيض هكا غادي تكون بخيت باش نبدا نديرها في البوشادوي ونفورميها ديريكتومون في لا بلاك ونديرها في الفور ا 180 دوغري. قلت اليوم ندير وصفه تقليديه اللي هي كمونيه ريفيزيتي ونخدم شويه على كولور وعلى تكستير نتاع لي بيري تاعي ونخرج حاجه اللي تعجب لي شيء. المكونات اللي جبتهم جبت الكبده لي زابا تاع الدجاج جبت الفارينه الزبده البيض باش ندير لا باتاشو وجبت شويه تاع بطاطا ولي فريز باش ندير بهم لي بيري تاعي. لا باتاشو التكنيك تاعها شويه صعيبه وماشي كاع يعرفوا يميتريزوها مي بور موا انايا مليحه وننجح فيها دونك ماشي هي اللي غادي دير لي البروبليم اليوم. حندير دو سومون فومي كويزيني ان بواسون جامي درتها فومي ان بواسون ثاني جامي درتها غير في ماستر شيف. كون حيتيها بيان سور كتدير الدخان كاع راهو هنا. شيف ربح غير جا العفسه الاولى اللي دارها نحل لو شيفون داخل الكسكسي قال لي هذه سي موفيز تكنيك قال لي لازم تنحي لو شيفون باش البخار هذاك يطلع كاع الصومون. صومون فيمي مخدوم ميزون. راكي دايره حاله ماستر شيف واش راكي دير؟ ميرسي. الوغ اليوم جو برون ان غرو ريسك حندير لا باتاشو افيك ان جو دو بيتراف. Alors moi déjà ça m'intéresse beaucoup, la religieuse avec le jus de betterave. Je sais pas ce que ça va donner, mais j'ai hâte de goûter. Chef Abdelkarim قال لي le jus de betterave ça m'intéresse. Déjà le fait اللي سمعت هكذا شغل حسيت بليك فهم بلا بريز دو ريسك. Faut que tu enchaînes vite fait ta pâte à choux aussi pour la mettre au four. Parce que le temps de la cuire, le temps que ça sèche, le temps qu'elle refroidisse pour bien la garnir, tu vas être peut-être en danger. T'es sûr de toi? T'as pas de plan de secours?
Ma recette est basée sur ça. Quand je rate ça, c'est cuit pour moi. نقي عليا كاع البيضراب هذاك تبن بارتو. البيض هكذايا فيه واحد لي توكسين هنا من الفوق. نورمالمون هذا حنا في الجزائر نغسلوه دائما وعندنا الحق. لازم يتغسل البيض باسكو يجيو فيه لي توكسين تقدر تمرض روحك. انت راكي دايرته مع لي زارب مع كذا. فوالا هاي الخدمه هكايا ورانا نستناو فيك. باطاشو ناجحه والداخل حاجه تهبل هكذايا. هايا كملي نسرين هاي. خدمتي ديجا راه باطاشو. يا t'as une coquille. وتحضيري لنا مالا ريليجيوز بالحوت. ندير بالحوت فيك الحوت سي حاجه فريمون كبيره عندنا دونك باش نكبروا بالضيف تاعنا Pour mélanger, moi je te conseille ça. Pour bien racler, pour bien, parce qu'avec la cuillère en bois, tu vas mal y arriver. Elle est molle, ouais, mais là, justement, là, maintenant qu'elle est molle, tu peux bien racler, parce que là, tu vois, ici, cette partie-là, elle est encore un peu sèche. عطاوني quelques conseils utiles اللي vraiment pour réussir la pâte à choux نتاعي. ليجان. وي شيف. اسمعوا لي خدكم ساعه رانا خايفين باسكو واحد فيكم راني نشوف فيه داير لاباطاشو تاعو في الفور. اللي راهو راقد او يخلط غير بالعقل كيما نسرين لهيه غير زيدوا في لا فيتاس غير ديروا السانكيام تاعكم باسكو اللي ما يخرج لناش بلا باطاشو اليوم خلات عليه هكذا. وي شيف. شوف راه بحق لنا قعدت لكم 1 اور وانا مازال ما لونسيتش لا باتاشو ديالي. حاجه بزاف تخوف باسكو لا باتاشو تدي بزاف الوقت باش طيب دونك راني بزاف خايفه ستريس سيرتو. لو ريسك اللي ديتو اليوم جو بونس كو كبير بزاف سي كو راح نطيب زوج خطرات لي شو اوليو دو نطيبهم خطره باسكو راح ندير وحده فريمون كبيره وحده موين باش نقدر ندخل وحده داخل وحده دونك امبوسيبل نطيبهم في زوج في لو ميم بلاطو دونك سي ان ريسك كبير بزاف. لطفي وين راهي لا ريليجيوس تاعك؟ اي طيب؟ Non, je vais la mettre au four tout de suite. Très bien. Alors, رحت فيغ واش؟ ندير لي ريليجيوس وحده تكون ان شو يكون فارسي بون كريم تاع لي تيت دو كروفيت et un choix يكون فارسي بان طرطار كروفيت مونك. دونك باش ما تكونش فارسي وحده بعدهم فوق بعدهم كيفاش؟ راح ندير وحده داخل وحده دونك وحده كبيره والاخرى لداخل. Une surprise. Voilà, donc تقطع ça fera deux. Grande comment? Comme ça. Attention, qui dit grande religieuse dit grande cuisson. شاف هذا الكلام قال لي خذ حذرك باسكو الكبير هذاك راح يطول في الطياب دونك كملت في راسي اليابس راح نلونسي كل واحد وحده. رحت باش نخدم لي بيغي تاعي قشرت بطاطا حطيت الحليب في الكاسرون حطيت لها الغطاء من فوق خليتها طيب بديت نخدم على الكبده تاعي خديت شويه تاع الزيت قطعت البصله حطيتها في المقله قطعت الفراز زدته في المقله تاعي خليتها طيب. الوغ واش رايحه ديري لنا؟ انا اليوم حابه ريفيزيتي كمونيه وندير فيها شويه اضافات لا فريز دونك فيها فريز وفيها les abats d'Algèche. D'accord. Je suis pas très fan des abats, mais je suis curieux de goûter quand même. Peut-être qu'elle va nous. Eh ben justement, peut-être qu'elle va me réconcilier avec les abats. انا هنا تخوفت قلت قادر ما يذوقهاش قادر ما يعجبوش الكو مي انا اليوم حنخدم ونحسن في الكو تاعها اللي تعجبو ويذوقها وتكون له حاجه جديده. حاج. وي شاف. نحس فيك اليوم سو بريسيون. وي. تحت الضغط. ايفيكتيفمون كنت سو بريسيون ان ميم طون خصتني قلت لي على لاموس تاع الكبده تاعي اللي غادي نديرها تاع لا فولاي قالت لي خصها تكون بيان ايبيسي باسكو هي تبغيها بزاف وسقستني على لاموس الزوجه اللي غادي نديرها قالت لي بلي خصها تكون بيان اسيد باش ايكيليبري شويه اوكي وخمم مليح في لو دريساج في الزينه. طافيت ان جيل مي كي تشوفاه يجي مكوفري كاع لا ريليجيوس. On dirait une tomate. Comme un glaçage. Et ton glaçage, moi je vais t'attendre sur vraiment la brillance et aussi sur la texture. الحاج ابدا اخدموا من تو الكلاصاج ديالك دونك هذوك لي طوماط فلتريهم سي باش ديرهم بلا كاغا كومسا تبدا عندك 1 2 3 كارتوش او كاو سا مارش با. اوكي اوكي شيف. يلا بون كوراج ربي معاك. Le concept à chef Malak il est très important, mais je pense pas que j'aurai le temps. Déjà le glaçage, si je le réussis ou je le finis, déjà راني من الرابح. جيسبر لي شو ديالك في الفور. وقالت لي باش غادي تفرسيهم قلت لها غادي ندير موس تاع كروفيت معناها موس
اكاو موز دو كروفيت موس دو كروفيت افيك دي بتي مورسو دو كروفيت راني نخليهم داخل باش قعدنا شويه كروكون. Tes choux, ils sont comment? Il y a un craquelin ou c'est nature ou c'est... Non, nature. Parce que j'ai درت en porte-pièce. Je trouve c'est forme cylindrique. T'as déjà essayé cylindrique comme ça? Non, c'est la première. C'est la première fois. Parce qu'en général, quand on fait cylindrique, il faut aérer sur les côtés. Mais انا كنت ديجا لونسيتها في الفور دونك ما بقاتش نلقى هاد البروبليم مي خطنا جاي نديها بعين الاعتبار. انا ظهر لي لا باتا شو globalement ça va mais le pochage مازال ناقص. C'est vrai, on a vu plusieurs pâtes à choux bien satinées. Moi, je suis quand même curieux de la pâte à choux de Nasrine. La betterave. Mais tu l'as vu, elle l'a bien. Elle a bien poché en plus. Et tu as vu, elle a lissé avec un petit peu d'eau. Après, au niveau de la décoration du chou, il y a Hedge avec son petit glaçage à la tomate. Moi, ça peut être très sympa. يا جماعة قال لكم 45 دقيقة خدمة. ازربوا ذوقوا حاجة بنينة حاجة تشهي وحاجة تشرف اليوم. 45 دقيقة جازت وما بقاش بزاف الوقت. هل المتنافسين قادرين يكملوا الأطباق ديالهم ويحضروا لا غوليجوز المالحة المطلوبة ويبهروا بها الحكام وضيف الأسبوع الشيف عبد الكريم؟ درت ان دوزيام بوشاج تاع لاباطاشو باسكو الاولانيين بون ما عجبتنيش بزاف لا فورم تاعهم. كي تكمل بالفوق تاعك قول لي على واش بغيت تيليزي صح سي بوسيبل. اوكي تميل ديبروف لاباطاشو تاعي راهي طيب تحتها وراني نشوف في الوقت نسي نجيري ونسي نخلي الوقت للدغيساج تاعي الثاني. خديت بالكونساي تاع شيف رباح راح عاود اونتر فيماج كوم سا راني سيغ بلي كاين لو غو دو فيمي. فاتت بين 5 مينيت والوقت كانش باقينا بزاف لا فورم خرجت لي فورم كيكون سي بور سا بيرتوربيت شويه وخلصت دي شو واحد اخرين. انا ما شفتيش سيترون عطيني سيترون خير. ما عندي ما عنديش راح عندك زوج ثاني وحده ميرسي. C'est bon, presque. Oui, presque. Tu peux le rallumer, s'il te plaît. Hein? Il est allumé. دونك راح حطيت لي شو تاعي في الفور ديالو باش ما نربحش فيها. جماعة سمعوا ليا. شاف. شوفوا نورمالمون الوقت اللي بقى لكم وقت برك تاع دريساج وراني نشوف بزاف فيكم ما بداوش ميم با يعمروا لاباطاشو تاعهم. دونك نفكركم زوج فيكم رايحين تيستو بريسيون اليوم. هيا الله يعاونكم. هيا ماشي مازال ما طابوش في المخ. يعني لقيت صعوبه كبيره. شو الكبار شدوا بزاف الوقت في الطياب دونك مشكل كبير وهنا سي تيست بريسيون اوفيسيال. الوقت كي راني نجري فيه مع البريسو مانيش كاع يتحكم فيه هو يتحكم فيا باسكو راه يجري مانيش نلحق باش نكمل لي زاليم اللي هم باقيين لي. راني بزاف ستريسي راني مقلقه راني خايفه ما نلحقش. شباب بقاو لكم 3 دقائق. هاي الي كي قلنا طيب اللي بقات لكم غير 3 دقائق كي قاعده نفاسي في هذوك اللي غوليجيوس كنت متخوفه منهم نضيع الوقت وما ندير والو. لي دارنيير مينوت تاع هاد لي بروف راني نعيش فيهم بزاف ستريسي باسكو لو دريساج ديالي ما رانيش مقنعه 100%. راني حابه نبدلو ونقص لا طاي تاع لي شو. لي بيغ مومون اللي عشتهم اليوم في لي بروف سي الوقت مالغري كو ستريس راهو ماكسيموم يعني نسيي نكونترولي روحي باش ما نرميش كلش ونجي رايح مي نقول بلي جي با الدغوا اليوم ندير عكس كيما هاكي. 5 4 3 2 1 ما لحقنيش الوقت دونك سيت باش نخرج اون اسيد نخرج يدي فاضيه هذه هي. بدلت الدريساج كاع وريسكيت ودرت دريساج شباب وعجبني اليوم الدريساج تاعي فيه لي كولير لي فوليوم درت كلش كيما طلبوا مني الحكام. جا وقت لا ديغوستاسيون. هل الطباخين الهواة قدروا يرفعوا التحدي ويقنعوا الحكام بلا غوليجوز المالحة المطلوبة؟ لطفي تفضل.
اني رافدها واني ماشي بها لي شاف نقول ان شاء الله نتقلب هكا دوكا ما تدخلش ليسونسيال ما نسمعش لي رومارك على بالي بلي راح يكونوا قاصحين في رومارك معايا. Quand je vois ta religieuse de loin, je me dis ouais c'est une religieuse parce que je vois la tomate. Mais plus tu t'approches en fait, et plus je me rends compte c'est un seul chou malheureusement. Donc en fait il manque un élément essentiel à la religieuse qui est la tête. Elle est à l'intérieur. شوف كان ما نراوش دي غرو شو لي غراند باتيسري سي كو التقنيه هذه صعيبه. انا نشكرك على خاطر تو بري ان ريسك اليوم، لكن هذه سي جوست دو لا مانغ مقطعه، دونك هوني ما فماش خدمه تخي نتاع الفينيغر بالزامي اون ديريكت الطبسي ديالك موسخ. العفسه تاع الشو لداخل اللي درتو، الراس اللي درتو لداخل اللي تشمخ زاد عطى تكستور شويه ديفيرونت. الشو ديالك ناجح. On a un bilan mitigé, je dirais. Sur la forme, c'est pas très lisse, pas très propre. Par contre, sur le goût, moi je suis assez satisfait parce qu'on a un chou avec une bonne texture. En termes de garniture, ça m'a plu. ماهوش واو، et surtout ما فماش خدمه من داخل نتاع دي سافور اكستراوردينير. اوكي يا دو لا مانغ يا دو لا كروفيت، هذاك شنو حاسين؟ بالك كانوا يستناو اكثر، مي جيسبر لا بروشين فوا نمد لهم اشياء واحده اخرى. متخوفه ومتقلقه باسكو اليوم عندنا الضيف الشيف عبد الكريم، باسكو ديكوفري بزاف اذواق غاسترونومي وهذا الشيء خوفني. فريمون الدريساج تاعك شغل ماشي تاع غاسترو، ماشي تاع ريستورون، ماشي تاع سما هضرنا تجيب حاجه جديده وباينه باللي هذه لا ريليجيوز تلفت لك، ما عرفتيش واش ديري، خنقتيه كاع الطبسي. دونك جيسبر فريمون باللي الكمونيه تاعك عندها كو تاع كومونيه من الكبار. بلتوم فما حاجه تزهي في الطبسي ديالك، هكا تقول 3 عرايس رايحين يشطحوا ليله كامله وهذه ماكله، ماهمش عرايس رايحين يشطحوا، باش ناكلوا بيوري بالليت كوكو، وباش ناكلوا باتاشو، وباش ناكلوا فلفل وطماطم اللي هما خضوره، وكمل مع هذا الكل باش ناكلوا فخاز. شو عملنا لك؟ انا عرفت باللي مره واحده اخرى راني راتي الدريساج تاعي، خايفه نفوت تست بسم. انا راح يحبس راسي. قولي لي انت هي العائله تاعك خوتك وخواتاتك شحال عدد؟ 7 الله يبارك، 10 كامل، 7 رجال و3 نساء. هذا هو السبب. انا يدي كباره هكا ما نقدرش. يدك كباره، سي لا جينيروزيتي. داو يذوقوا، ما نقدرش نشد روحي كي جبد لي على فامي تاعي توحشتهم وطلعتيت بكيت. علاش كتبكي كلتو؟ فكرتي لا فامي كي حكمتها؟ توحشتهم. ما تحكمتش في المشاعر تاعي، ما تحكمتش في دموعي، وسيرتو كي راحت يمينة كانت مونستني يمينة بزاف، كانت تعطيني هذيك الانرجي، تفكرني باختي، تفكرني بالعائله تاعي، ما نكونش كاع خرجت خلاص على التحدي. كنتي تخمي كون جبت لهم هذه السير ما يشكوش، وهادو ما جايين يشكوا عليا انايا وكبيره بزاف. انا لا فيريتي كليت عندي واحد بزاف، رحت خطره لتونس كليت في حمامات في مطعم شعبي الى كارغوطه صغيره كمونيه، قعدت لي في راسي حياتي كامله زدت كليتها، قربتي من الكو تاع كمونيه بقى لك غير شويه. الوغ انا عجبتني الكمونيه نتاعك، دونك كي تجيك فكره كيما هكا باش ندير كمونيه في وسط اون ريليجيوز، امشي فازي جوسكو بو على خاطر عندك البنه بين يديك وحتى حد ما ينحيها لك. بالنسبه لي فرحت ونعتز بالملاحظه تاعها. Alors Kulthum, moi quand je voyais ton assiette, j'étais pas très confiant. Et quand je savais qu'en plus c'était du foie de volaille, j'étais même un peu réticent. Parce que à chaque fois que j'ai goûté, j'ai pas aimé le foie de volaille. Mais là, par rapport au goût, j'ai rien à dire. Parce que pour moi, c'est très bon. الحلم تاعي يكون ندي ماستر شيف، اني نسافر للخارج ونعالج على العقم اللي هي مشكله كبيره، وهذه حاجه بيد ربي. انا الدراسه تاعي عندي شاف، راني شويه مقلق باسكو كاين زوج غادي يروحوا للتي اس بي. Hedge, est-ce que tes petits choux, tu les as sortis en même temps que les grands choux? Non, je les ai sortis un petit peu... Un petit peu avant. T'aurais aimé les sortir plus tôt peut-être. Pour moi, le chou du dessous, il a l'air bien cuit. Il a l'air comme il faut. Les petits choux, visuellement, ça se voit qu'ils sont un peu trop cuits peut-être. انا بلا ما نعبا قلت له قلعتهم وحدهم، الوغ كو نو ما قلعتهمش وحدهم، قلعتهم مع بعض، سي باسكو كل واحد جا قاصح وواحد جا قاعد بروحه شويه.
اون كريم انا ما عجبتنيش بالكل اي بورتون مغرومه بالكبده وكيف كيف ان فروماج مش بنين اي ان غلاساج ما يزيد والو. Je suis assez d'accord. Au niveau de la farce, ça manque d'assaisonnement. Au niveau des choux, c'est un peu cuit. La garniture de la tête, c'est vrai qu'on la sent pas. حاد وي شاف ماشي بنين. عاود راجع دروسك المره الجايه نسيني برك فيه. الاحساس تاعي اليوم مانيش ساتيسفيت بالاسيت تاعي هذه وان شاء الله لو يسلك. Des choux plutôt clairs sur une assiette blanche avec une mousse plutôt blanche aussi. Ça manque un petit peu de couleur. شوف مالك تلاقت هذوك لي كروت تاع الكروفات والقرقاص وكل شيء فريمون حتى انا شوفت عندي ثقه فيك حطيت كل شيء في فمي وبقاو لي هذوك لا كاركاس نتاع لي كروفات في فمي. دونك البارتي الفوقانيه باش نحيها وما حاتش جامي ما ندير بحال هذا الشيء. Moi, ce qui m'a un peu dérangé, c'est la texture. Le chou, ça manque au moins 5 à 10 minutes de cuisson en plus. الحاجه اللي خمم فيها لو كان عندي غير وقت قبل باش ندير الحاجه اللي كنت باغي نديرها مي لا غالب ما كفانيش الوقت. نوال تفضلي. اليوم بور لا بروميير فوا ما رانيش غاسوري وحشمانه بالاسيات اللي راني حنمدها لي شيف. Je pense que le choix de l'assiette n'est pas forcément bon. Et ton dressage, ouais, c'est sûr, il est un petit peu brouillon, on le voit. Donc, moi, j'attends de goûter, on va pas s'attarder sur le dressage. لي شيف بداو يذوقوا في لاسيات تاعي لا سول شوز اللي ال بو مو سوفي اليوم هي لو غو وجيسبر يكون كاين في لاسيات. جاتني واحد العفسه شغل افوكا بلا طوماط شويه تاع حشيش شويه تاع سيترون كدا حسيت روحي في المكسيك ومن بعد بزاف غير قست هديه خديتي عليا. Moi, j'ai aimé la tête. Donc moi, je vais retenir la tête et peut-être que la prochaine fois, il faut inverser les deux. البارتي الفوقانيه نقدروا نهضروا عليها. البارتي اللوطانيه ما فيها حتى مطعم مش جوست مش بنينه ما تتاكلش. شويه حسيت روحي بلي الثقه تاعي تهزت وخفت من لو تيست بريسيون. راني حاسه روحي بزاف سور اكسيتي دونك خديت كومان دي ريسك جو بونس كو اليوم نقدر نبهر لي شيف بهاد لي ريسك. شوفي الطبسي تاعك شباب يعطي كولور. حاجه واحده اخرى سي كال فلور اللي حطيتي لنا هنا اي بوركوا كاين ازهار تؤكل سيتير دي فلور كوميستيبل وكاين ازهار لا تؤكل نون كوميستيبل وعلى بالك سي تري دونجرو ناكلو اون بلانت اللي ما لازمش تؤكل ما ناخذو هذه سي اون كومبوزي لي كومبوزي اون جينيرال ما تاكلوش. انا بور موا انا هذيك لا فلور ما نعرفهاش جبتها على ديال لا كولور مي قلت كان في ليبيسري تسمى فورسيمون ينتكلو. Mais en tout cas, visuellement, moi, je trouve que c'est très joli. Parce que les couleurs, en fait, on est vraiment dans le thème. J'ai un petit peu peur parce qu'il y a beaucoup d'éléments à l'intérieur. Peut-être que ça va faire beaucoup de saveurs séparées. Mais en tout cas, visuellement, c'est très joli. لي شيف هم خايفين من لي زيليمون حطيت بزاف لي زيليمون انايا شغل حطيت كاع منهم شويه شويه شغل على بالي كيفاش ندير التناسق بيناتهم وكيفاش نسومبليهم باش كل عفسه يحسوا لها. انا فرانشمون بحال هاد الباصه اللي يعجبوني ناكلهم في الصيف. يعطيك الصحه برافو بنين وبنين برشا. لو توب دو توب سي لو فيماج تاع طون سومون هذاك انا يبقى لي في راسي. الحاجه الاولى دخنتي الصومون تاعك ونجحتي سواسو الراس مالح هذا ما كان الباقي قوه استعرض بك. On dirait que tu commences bien la semaine. Parce que moi, j'ai vraiment aimé. Donc pour moi, voilà, c'est un quasi sans faute. راني vraiment émue, je suis très très contente. أنا نقول بك j'ai réussi à l'impressionner. Donc راني vraiment بزاف fière de moi. بعد ما الحكام ذاقوا الأطباق جاء وقت إعلان النتيجة باش نعرفوا شكون هما الزوج اللي يلتحقوا بوهاب ويروحوا للاختبار تحت الضغط. جماعة إن شاء الله لي ريليجيوس سالي تاعكم عجبوا وقنعوا لي شيف تاعنا خاطر كيما قلت لكم زوج منكم اللي فشلوا هم رايحين يتجهوا مع وهاب لا وبوني وحده هم رايحين يروحوا معاه يجوزوا الاختبار تحت الضغط. راني شويه مقلق باسكو كاين ريسك هاد الخطره دو فوا بلوس كو افون باش نروح للتست سو بريسيون. Chef Abdelkrim, qu'est-ce que vous pensez des réalisations de nos cuisiniers amateurs aujourd'hui? C'est vrai qu'en termes de pochage, il y a un peu d'amélioration à avoir. Donc ça, je vous encourage à le travailler. En termes de garniture,
Je pense que voilà, vous avez essayé de mettre un petit peu de votre personnalité à l'intérieur des religieuses, mais vous vous cherchez encore un petit peu. Mais ça, je vous avoue que moi, j'étais à votre place et qu'à l'époque, je ne me trouvais pas encore. C'est des choses qui vont venir au fur et à mesure du temps. Donc, profitez bien des conseils des chefs, inspirez-vous de vos souvenirs et ça va venir tout seul. J'espère que ça va venir avant la finale, parce que c'est important. Alors, est-ce qu'il y a un coup de cœur aujourd'hui? J'avouerai que cette semaine, en fait, il y a une personne qui s'est particulièrement distinguée. Et c'est toi, Nasrine. Dès la première épreuve... Je suis coup de cœur 2 fois de suite. Je suis vraiment très fière de moi. Surtout quand j'ai démarqué روحي قدام chef Abdelkrim. Donc on est vraiment fière. Tu as pris des risques et en fait, ça a payé. Donc bravo à toi. هاي نجوزو للصح نجوزو للفيرديكت دوك. شاف ياسمينة قلتوا لي بلي الفيرديكت تاع هاد الخطره جاكم شويه واعر صح؟ effectivement كانت بيناتنا مناقشه صعبه كي وزننا البور والكونتر لكل كانديدا اللي يبقى معنا ويروح مع نسرين. لطفي دونك فرحت وقلت الحمد لله يا ربي لي الشيف قدروا لو ريسك اللي خديتو باكلتوني. عرفت روحي حتى نلقى روحي في الاسبوع السادس. انا بالنسبه لي فرحانه وعندي يمثل لي هذا انجاز عظيم في حياتي كامله. الشيف رابح قد بلاصه وحده فوق لا ميزاني. ماذا بيا انت تقول لنا شكون هما الزوج اللي ما تاهلوش الاسبوع الجاي واللي راهم رايحين يجوزوا الاختبار تحت الضغط؟ شكون؟ خيره، حاج، تحت الضغط، نوال. وعلى بالي بلي رانا في 5 سيمان وفهمتوا بلي حنا الحاجه الاولى اللي تاكلنا راسنا هو باش نعدلوا بيناتكم. ابا خممنا بزاف وعلى بالكم واش ديسيدينا. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية عجائن إكسترا. شكون؟ خيره، حاج، تحت الضغط، نوال. ابا خممنا بزاف وعلى بالكم واش ديسيدينا. في 3 تروح. واو. خبط الصاعقه طاح باسكو فريمون زعما ما كنتش نستناه. لي شاف قرروا للاسف غدوه واحد فيكم او راح يغادر المنافسه. هاي نتلاقاو غدوه باش تعرفوا واش هو يستنى فيكم. اليوم في اول تيست سوبريسون ليا نحس روحي كان شويه ستريس ماشي بزاف. راني مقلق وراني خايف سيرتو من التام تاع الاسبوع اللي هو لا باتيسري. اليوم الكاتريام تيست سوبريسون تاعي راني شويه مقلق. لا باتيسري نوال معروف لا باتيسري اي خيره اونكور بلوس. مرحبا بكم. كيما رانا نشوفوا راكم 4. المئزر الاسود يعني بلي واحد فيكم او راح يغادر المنافسه اليوم وراح يقول اديو للقب تاع ماستر شيف تاع هذا الموسم. وصلنا هنا لا 5e سيمان سي ديجا فريمون ان باركور شباب صافا حاجه صعيبه لينا كاع كيما درنا. الاختبار تاع اليوم وجده لنا كالعاده في هذا الاسبوع الشيف عبد الكريم وجد لكم ان ديسير اللي لازم ديروا لا ريبرودكسيون تاعو. كي راني نشوف لا كلوش على البلان دو طرافاي تاع لي شاف راني خايف الا تكون كاينه حاجه ما نعرفهاش. Chef Abdelkrim, je crois qu'il est temps de découvrir ce dessert. La tarte au citron, c'est vraiment un dessert que je maîtrise, un dessert اللي نحبو. بريباريت من قبل لي كريم و سيترون ما نجحتش فيها، الوغ على بالي علاه ما نجحتش وعلى بالي واش ندير باه ننجح. La tarte au citron, c'est un des premiers desserts que j'ai réalisé. C'est aussi un des premiers desserts que j'ai raté.
Mais aujourd'hui, voilà, je vous présente une de mes versions de la tarte au citron. Un des conseils que je peux vous donner, c'est lever la tête, prenez du plaisir et concentrez-vous surtout. لي شيف قولوا لي وشنو هما النصائح اللي تمدوهم للهواة تاعنا اليوم؟ جماعه قلنا لكم باللي الحاله راح تصعب مي بون كوم احنا عاقلين نعطوا لكم لا روسيت. فرحه توتال باسكو هذه هي نبغي نطيب لا باتيسري تاعي نبغي ندير لي ديسير بلي روسيت دونك راني فرحان بزاف. بالطبيعه احنا في الاختبار تحت الضغط ماناش هوني جوست باش نشوفوا قدراتكم باش تعاودوا وصفه الشيف عبد الكريم، مي خصنا شخصيتكم في الطبسي وشخصيتكم باش تجي في الدغيساج. ما نكونش جيدي بالدغيساج تاع لو شيف، وهذا اللي غادي يخليني نزيد نبدع في لاسيت. توا ظهر لي تقدروا تجيو تذوقوا. لا بروميير بوشي اللي دخلتها في فمي حسوا بلو سيترون، حسوا بلي زاموند. عندها اون ريفيزيت شابه بزاف تاع لا بارت او سيترون انا جي ادوري ومن اليوم وراء غادي نخدمها كما يخدمها الشيف عبد الكريم. شباب عندكم ساعتين باش توجدوا لا روسيت تاع الشيف عبد الكريم. الوصفه ولي زانغريديون راهم تحت لي موديول تاعكم. اسكو راكم واجدين؟ الاختبار تحت الضغط يبدا الان. لو فات لي اليوم عندي لا روسيت سي كالكو شوز كي مغاشور، عندي اون باز نخدم عليها اي جو سي كو كان ما نغلطش في لي ميجور ما غاديش نغلط في لو غو. انا في اون جينيرال كي نشوف دي روسيت كاين صوالح كيما لو سكر نقص منهم ونزيد في حاجه اخرى، مي اليوم نتبع لا روسيت كيما كانت دو ا زد. La pâte هي la première des choses اللي راح نبدا بها après donc je vais passer la meringue تاعي ولي كريم باش يبردوا. لو تام تاع اليوم اللي هو تارتو سيترون تام مليح بصح فيه بزاف لي بريباراسيون فاسون وحده اخرى. راني مع الوقت راني بيان غادي نسيي ناتاكي لي بريباراسيون الاخرين تاعي. بانت لي باك شويه فيها شويه لي كرويمون ما با بيان. ها؟ ضربيها بالباتور الباتور ما داخل الباتور. لا كريم او سيترون تاعي ما صدقتليش، جاي ان بلوكاج ما عرفتش نخدم. الحاجه اللي راني نخمم فيها وانا راني في وسط التحدي هو انه لازم نتكاليفا لا سيزيام سيمين بيسك عندي امكانيات. خيرا فهميني دوك علاش 5 سيمان تاع المنافسه مازال ما نعرفوش. علاش جيتي ماستر شيف بارك؟ جيت ماستر شيف باش يكون عندي كونتاكت مع لي جيوري اللي امبوسيبل غادي نكون نتلاقاهم برا باش ندير من الاكسبيريونس تاعهم، وثاني باش نشوف امكانيات تاعي في الطبخ. تري بيان. تسمى انت لو كان تربحي اللقب الدراهم ما تديهمش بارك؟ بيان سور نديهم. كيفاه؟ صح لو كان تربحيهم واش ديري بهم؟ اسكو تروحي تنفيستيهم في الطبخ ولا في حاجه اخرى؟ انا ماذا بيا نربح لا فينون وهذوك الدراهم ندير بهم اون فورماسيون نزيد انفيستي بهم، ومن بعد موراها ندير ان ريستورون تاعي يكون سالي سوكري. حاج وي شاف انت قالوا لي بلي هاد ليكسبيريونس راك عايشها ودايرها سورتو المدام وي اللي نحيوها داير. لا بروميس اللي درتها لمرتي هي اني نروح الماكسيموم اللي نقد عليه هو كي ندخل للدار كيسوا فيغ دو مون. وال 500 هذوك لو كان تربحهم كيفاه؟ 500 بالك انفيستيها في الطبخ ونحل بها ان تروك صغير على حسابي اللي نقدر نجيريه وحدي ويكونوا معايا زوج تاع لي كومي ولا هذا ما كاين. الله يعطيك الصحه. صحيت. هيا خويا السلحفات. راك بديت تزرب شويه. وي بديت تفهم بلي سلحفات سا مارش با في ماستر شيف. لحقتني لا 5 سيمان مي جو بونس با دوك تلحقني لا 8 سيمان. جوستومون. دونك راني نحاول ندير كاع واش نقدر. لو كان زعما تربح اللقب و 500 واش دير بهم؟ قالوا لي انت تحب لاسوسياتيف. وي جو سوي ان بريزيدون داسوسياسيون. الله يبارك. دونك بالك تنفيستيهم في هذا الشيء ولا في الطبخ؟ ماشي كامل في هذا الشيء، راح انفيستي لا بارتي الكبيره في الطبخ. اي ابخي كاين اون باغ لاسوسياسيون. اما لا ازرب. صحيح اوكي. هاي نتكل عليك ما تطلقش. اوكي ميرسي. ميرسي طيب. الله يسلمك. نوال. وي شيف. صافا؟ صافا با اليوم جو غالير. Tu galères, tarte au citron. Apparemment ما رانيش في نهاري. لي tarte au citron apparemment. Surtout كنتي ما جيتيش هكذا برك. Oui. Il y avait un but. Oui, oui. d'ailleurs حبيت نفهم. Est-ce que le but c'est la revanche تاع اختك اللي جات ها؟ Pourquoi pas اللي بداتو هاجر نكملو انا علاش لا؟ شباب
واحد فيكم راح يخرج قالت لكم ساعة. Qui a sa tarte au four? اسمعوا C'est أنا au four? وهب. La tarte, elle est au four? Non, مازال. Alors, faut y aller. Faut se dépêcher, sinon vous n'aurez pas le temps. N'oubliez pas qu'à la fin, on garde 15 à 20 minutes pour le dressage. D'accord? Allez, hein, courage. Allez, bon courage. مانيش عارفه روحي كاع واش راني ندير وخطون لا طارت سيترون سي حاجه اللي موالفه نديرها لا روسيت كاينه لي زيتاب كاينين انا مع روحي ما عرفتش علاش انا حاس روحي اون روتار مانيش حاس روحي في الوقت ديجا بديت من بارتور 20 ما على باليش اكزاكت واش هي لي طاب اللي نزيدها دروك الكريسون اللي راه تحت على اللاقه تاعي هي لونسيت لا دوزيام بات مع لا كريم داموند راني نتمنى باش يقدني الوقت. Khéra, ça va? Elle a fait le verre. Elle est un petit peu molle. Oui, je vais encore, tu veux encore la le tourner, pâté. ouais, parce qu'elle est un petit peu molle. Et là, c'est ton biscuit? Le biscuit, oui. Et tu vas faire ça ou t'en as fait un autre? Attends, j'ai mis un autre, donc pour le moment, je pense... D'accord. باغ لا طارت اللي عاودت نسيتها من جديد كلشي لي زوطخ اللي هما واجدين دونك راني نحوس متى نلحق لو دريساج باش نعطي له وقت. Hey, ça va? Ça va très bien, Ça chef. va? Je peux voir ton biscuit? Oui, bien sûr. T'es content? Oui, moi je suis content. Il a une belle couleur. Merci beaucoup, chef. D'accord. Ça, c'est ta crème? Ça, c'est la crème avec citronnée. قال لي بلي ابارامون elle était encore chaude كانت عادة حاميه شويه قال لي باش تبردها هكا ما تبردكش في لابوش قال لي ايطاليها بيان كوم يلفو في اون بلاك هكا تحديد وديرها في الفريغو باش تبرد لك بالخف. Nawel, ça va? Alors, tout à l'heure c'était un peu la panique, là t'en es où? Maintenant, ça va. Ça va mieux? Plus en moins C'était plus voilà. Moins stressé. Ton biscuit? Ouais. Écoute, il a l'air très bien, la cuisson. شيف عبد الكريم شيف لا مورانغ اوسي قال لي لا مورانغ تاعك الي ريوسيت الحمد لله سي ان بوان تاني بوزيتيف سافا مانيش متخوفه بزاف بقانا ان كاردور دونك ان كاردور نقدر ندير فيها حاجه. Wahab, oui. T'en es où? راني في لا تويل لا ديرنيير بريباراسيون. Dernière préparation. Oui. La tarte, elle est où? Au four. Elle est au four? Oui. D'accord. Au frigo. Oui. La meringue suisse, elle est au frigo. D'accord. Donc, tuile. C'est qu'une meringue, normalement, la meringue, on ne la met pas au frigo. Tellement كنت مستريسي قولوا لي نقولوا لا كريم سيترون راهي في الفريغو قلت له لا ميرانغ وهي لا ميرانغ كانت في البلان دو طرافاي. Wahab, juste 2 secondes, il reste pas beaucoup de temps. Dépêche-toi de faire la tuile, dépêche-toi de nettoyer le plan de travail pour le dressage. Oui. D'accord? Oui, chef. Allez, hein. Merci. Courage, allez. Hein. Merci. لاطا تاعي تبان لي طايبه تبان لي هذيك هي لا فورم تاعها و ميم طون راها بارده دونك راني نسيت ايغاليزي لي بوك تاعها باش نديرها شابه فاسيل. رانا في الدقائق الاخيره تاع لي بروف براتيكمون كاع لي بريباراسيون تاعي موتين سا مونك جوست ا دريسي دونك جو دوا فريمون فير فيت باش جو بو دريسي. شباب قولكم 5 دقائق. وين راه وهاب؟ وهاب؟ وي 5 دقائق. وي صح. انا في هذاك المومون راني ندريسي في لاسيت تاعي وجو مو دي امبوسيبل بهذا الدريساج هذا نخرج اليوم. رانا في لي ديرنيير مينيت تاع التحدي راني مقلق. لي تويل حط لي بخازي لي تويل حط. التكنيك اللي نخدم بهم اليوم يذكروا بالعمليه الاولى اللي بغيت نديرهم وميم طون ثاني بالاركيتكتور باسكو سوالف نديسيني تو دونك راني نسيي اليوم نديسيني بلا ميرانغ. درت لو بوسيبل تاعي باش نحط اون اسيت فريمون اللي تكون على اوتور تاع لانفيتي تاعنا وتاع لي شيف. راح نبدا الدريساج ان شاء الله نتوفق ونكمل الدريساج اللي راه في راسي. خمسة 4 3 2 1 ستوب.
قبل ما ندوقوا لي طارت وسيترون تاع لي كونديدا تاعنا ندوقوا تاع الشيف عبد الكريم. Chef Abdelkrim, ce qui me plaît le plus dans votre gâteau, c'est qu'on n'a pas besoin de couteau. Tac, à la fourchette, et on le mange. Il n'y a pas beaucoup de sucre. Et l'acidité est juste ce qu'il faut. Franchement, je vous félicite. C'est très beau. أنا أكثر حاجة عجبتني الحقيقة واللي ما كنتش نتوقع نلقاها في اون تارت سيترون هي المطعم تاع لي زاموند. اللي شنو يجيبوا فينالمون لي زاموند؟ يجيبوا اللي القروصية نتاع السيترون تطفى شوية. Et en même temps, يجيبوا une certaine douceur. يعطيك الصحة. مي الوريقات هادو تاع بازيليك اللي حطيتهم من الفوق من اليوم لو نجيشتريها في لابونك دوني تاعي تعاود وتزيد تعاود. بزاف فور. هاي نشوفوا واش داروا لي كونديدا اسكو تقربوا لاطارت ديالك هاد الشيء. Très fier de mon assiette, mais quand même, على نسيي نخمم واش غادي يقولوا لي سواء بوزيتيف ولا نيجاتيف على الراسيت تاعي. لا طارت سيترون تاعك اليوم واش درت لنا فيها جديد؟ لاكوش تاعي كانت شويه في الدريساج اي سي ان بتي بو غراس ا فو شيف باسكو انت فكرتيني بالبابيون دونك بغيت نديرها في بابيون هكا. Ça aurait peut-être mérité d'un peu plus de crème citron. Donc j'attends de goûter, mais en tout cas j'aime beaucoup l'idée du papillon. Merci chef. توا نذوقوا ونقولوا لك يعطيك الصحة. شكرا شيف. مور ما سمعت كاع هاد لي رومارك على الفيجوال جيسبر كو لو غو غادي يكون او نيفو تانيك وان شاء الله نطلع لا ميزالين. Alors s'il avait mis un petit peu plus de crème citron, j'aurais retrouvé toutes les saveurs de ma recette originale. عبد الكريم لا طارت تاع الحاج انا قاستني سي اكزيكوتي افيك بيرفكسيون. ميم سي مديت لي 100% تاعي اليوم لاول مره ملي دخلت الماستر شيف راني نحس في روحي فريمون ستريسي. نوال وي شيف تمرمدتي اليوم. كي دخلت بليدي تاع لو ستريس هذاك لو ستريس اليوم ما خلاني نخدم والو. Moi je te dis bravo parce qu'au début c'était mal parti, c'était un peu le fouillis sur ton plan de travail, t'as mélangé un petit peu les étapes, mais t'as pas baissé les bras. يعطيك الصحة. ذوقوا ونقولوا. Alors je sais pas, peut-être qu'elle s'est trompée dans les pesées, mais j'ai l'impression qu'en fait l'ensemble est un petit peu plus sucré que la recette que j'avais fait. البسكوي نتاعها عندنا فريمون كوتي كروستيون كروكون ملوطه ومن بعد باش تجينا هذيك لا دوسور نتاع الكريم دامون دونك ما فماش توازن في التبسيط ديالها. يلا ذوقوا لي من بعد. الحاجه اللي مقلقتني انه ما كملتش الدريساج تاعي كما كنت باغيه حتى لافان. ويني لا تويل دونتيل؟ لا تويل دونتيل مالوغوزمون رطيتها ما خرجتليش. ما خرجتش بالكل. لي دارنيير مينيت صلح لي منها مغص صغير هكا حطيته. Je pense qu'au niveau de la crème d'amande, la cuisson est bien. C'est-à-dire qu'on va garder le moelleux de la crème d'amande. En revanche, sur le biscuit, je sais pas. J'ai peur qu'il soit un petit peu sous-cuit. وهاب انت كم تضيع بزاف الوقت وما تزربش في الخدمه سكيفي لو دريساج ديما سي دو برويون ديما على لا ديرنيير مينوت ويخصوك عناصر وماشي بيان ريفليشي. يعطيك الصحه. بالنسبه للجو على بالي بلي كاين جو وان شاء الله اللوغو تاعي يسلكني وما نتإليميناش اليوم. J'ai goûté le biscuit qui me paraissait le plus cuit. J'ai aimé parce qu'on sent bien la fleur de sel. Parce qu'en fait, ça réveille les papilles et ça permet de bien sentir les autres parfums. Le point négatif, je dirais, c'est la pâte sucrée. Et puis أنا اللي قلقني هو زادا لا مورانغ ناقصو شوية تقنية في الخدمة هذه. نجوزو اللي موراها. كي حطيت لاسيت تاعي قدام لي شيف جاتني ثقه جامي جيتها باسكو اليوم لاسيت تاعي عجبتني بزاف لو فات اللي يقول لي اي حاجه مهم نعرف روحي كي دايره. خيره قبل ما نهضروا على الديسير تاعك قولي لي واش حسيتي كي درتي اول اختبار تحت الضغط؟ سي فري في الاول كنت ستريسي وخايفه مي كي شفت لو تيم تاعو سيترون ريحت باسكو هي الحاجه الاولى اللي درتها كي بديت لا باتيسري. Moi c'est un dessert qui me plaît beaucoup
Je trouve que tu as su le sublimer et le transformer un petit peu en dessert à l'assiette. أنا الحقيقة الفكرة نتاع تخدم المورانج فوق الطبسي ديريكتومون ومن بعد تحرقه فكرة هايلة. باغ كونتر لي فورم ما عجبونيش على خاطرهم elles ne sont pas très modernes tout simplement. يعطيك الصحة توا نذوقوا ونقولوا لك. Quand je regarde la tarte au citron de Khela, je regarde l'assiette et je vois qu'il n'y en a presque plus. Tout est en délicatesse, comme son dressage en fait. C'était assez équilibré. Le petit point, je dirais, c'est, je pense qu'elle a manqué de temps, parce qu'elle avait raté son premier biscuit. Ça manquait un petit peu de cuisson, mais sinon, à part ça, j'ai pas grand-chose à dire. Le gel de citron, أنا جاني قليل، parce que الكميات اللي خدموهم بزاف وفي الطبسي حطوا لنا بزاف حاجات اللي ناقصنا. اللي ظهر لي تو سامبلومون خدمت بزاف البسكوي سافلي دونك يبس شويه سينو يعطيها الصحه تواصل هكا خيره اللي سور لا بون فوا برافو. وصلت اللحظه الحاسمه، راح نعرفوا شكون من المتنافسين تقرب من وصفه الشيف عبد الكريم وشكون منهم اللي متميزش وما قناش الحكام وراح يغادر مغامره ماستر شيف نهائيا. جامي حسيت بهذا الاسترس وهذا الضغط كيما اليوم، قلبي مانيش حاسه كيفاه يهبط، جو بونس واقيلا من كثرة لا يهبط غادي يحبس. لي شيف جا الوقت دوك باش نروحوا للفيرديكت. هذا الفيرديكت تاع الاسبوع الخامس اللي كان تحت شعار لا باتيسري. لا باتيسري. دايور شيف عبد الكريم، حبيت نشكرك ماشي اون فرونسي اون عرب دبر راسك. حبيت نشكرك على قبولك الدعوه، حبيت نشكرك على لا سومان اللي جوزناها مع بعض، وحبيت نشكرك سورتو على البساطه تاعك. وانا نقول شخصيا وعلى بالي بلي رانا كاع داكور باللي رانا فخورين بك. ان غران شيف باتيسي كيما انت، والجزائري لازم يكون في علمك بلي الجزائري ديما يكون فخور بخوه الجزائري مهما تكون البلاد وين راهو ناجح. Et avant de passer au verdict, un bilan de cette épreuve. Cette épreuve autour de la tarte au citron, pourquoi la tarte citron? Parce que c'est un dessert emblématique pour moi. J'ai commencé la pâtisserie avec la tarte au citron en la ratant. Et c'est de là que j'ai continué à apprendre et à découvrir un monde très très vaste qui m'amène jusqu'ici aujourd'hui. Et je tiens à vous dire que cette semaine, vous avez vraiment fait honneur à la tarte citron. D'ailleurs, je tiens à tous vous remercier, les candidats, les chefs, Tayeb, pour cette semaine magnifique. C'est un plaisir pour moi d'être ici en Algérie et j'espère revenir très vite. مرحبا بك. C'est quand vous voulez. كنت نشوفها في التلفزيون دوك ما كنتش نيماجيني بلي غتلقاه قدامي، وكان عندي اونور باش يديغوستي لي بلا تاوعي مثل اللي رايح فيهم. لي شيف تاعنا دوك ماذا بينا انتم كاع تعطيونا رايكم على التحدي تاع اليوم وعلى هذا الاختبار تحت الضغط. تفضل شيف رابح. من اليوم حمرتوا لنا وجهنا مع عبد الكريم. اني سير يطلع لفرنسا يقول لهم كاين واحد الصغار راهم طالعين في الجزائر، راح لاباتيسري تاعكم يقضيو عليها، يولدوا هما الاولين في العالم فريمون. ويعطيكم الصحه وكملوا هكا، واحد ما يولي اللور. رومارك كيما هذه افتخر بها تاع الصح فرحتني لدرجه ما تتخيلها. الوغ شيف عبد الكريم افو لونور، انت اللي راح تقول لي شكون اول متنافس او راح يتاهل للاسبوع الجاي ويطلع لا ميزانين. نطلع لا ميزانين الاول ولا الزوج ولا الثالث ما يهمنيش، مي او فون دو موا فريمون سا me ferait un grand plaisir لو كان طلعنا الاول لا ميزانين. Alors vous avez tous fait des tartes au citron et vous êtes tous battus du début à la fin pour sortir un dessert à votre image. Mais il y a une tarte au citron qui m'a plu particulièrement par son élégance, par son dressage très fin, et c'est celle de Khela. طالعه حسيت بالراحه وحسيت باللي غادي نزيد نكمل المشوار تاعي ماستر شيف ومازال نزيد نمد. شيف ياسمينة تفضلي قولي لنا شكون هو المتنافس الثاني اللي تأهل للأسبوع الجاي. الوغ الشخص اللي راح يطلع لا ميزانين ما يقلش أهمية من خيره. طبسي شباب بنين وفيه أفكار أوريجينال تري أوريجينال، والشخص هذا معروف بلو تيست سو بريسيون. جامي تخيل روحي بلا نوصل لا سيزيام سومان ساشون كو ما باقي والو على دومي فينال كار دو فينال، دونك ساي ما بقى والو، خصني نزيد غير شويه نمنع غير هاد لي سمان اللي راهم جايين ونلحق وراني باين. بقيت
حيت انا وهاب ما كنتش فريمون حابه العطره هذه اللي صرات لي في هاد لا سومان هي اللي تخرجني اليوم. النسبه اللي كنت مدها لروحي بلي نتكاليفا ما ديباسيش 30%. نوال وهاب لقيتو زوج كاينه بلاصه واحده، واحد فيكم او راح يتاهل ويطلع مع صحابه، الثاني وراح يغادرنا نهائيا. شاف مالك مهمه صعبه على بالي، خيرناك انت باش تقولي لنا شكون اللي ما قنعش اليوم بلا طافتو سيترون تاعو. تفضل. مقابليني زوز هوات ماهرين واكثر شويه من الهوات. انت يا نوال صاروا لك دي زاكسيدون اي دوبي كيلكو طون كل ما تخرج لي التبسي نقول لك واش هذا، وسورتو اللي قلقني هو لو دريساج اللي ما يشبهلكش بالكل. وهاب دو لوتر كوتي فكره عالميه، احسن فكره باش تختار هذوك لي 3 بون، لكن كي جيت تزين في الطبسي ديالك شوي باسي اكوبي. في الزوز طباسه ديالكم صعبت علينا الحكايه، لكن في البنه نوال خير. اليوم لو جو هو اللي il m'a sauvé باقي لي quelques pas على la finale, donc il faut vraiment que je me force ou je me donne à fond باش نكمل. وهاب خرج من لافونتور et malheureusement je viens de perdre un ami, un très bon ami وين كان توجور معايا في التست سو بريسيون. دروك خاصني ندبر انا كوليغ اللي يفوت معايا لي تست سو بريسيون. وهاب عمرنا ما شفنا سلحفات عندها تبسيمه وروح رياضيه كيما انت، لكن قانون ماستر شيف ما يرحمش، وان شاء الله ان شاء الله هذه المنافسه اعطتك اكثر حب الطبخ. دوك ماذا بيا اذا كش ما عندك تقول لي شيف وي وتتفضل. وي بيان سور. نبدا بالشيف ياسمينه، الشيف المفضله عندي ملي دخلت وما زالت هي المفضله. دونك يعطيك الصحه على كامل لي كونساي اللي عطيتيهم لنا وعلى سيغنون تاع السلحفات. ميرسي بيان. نروح للشيف مالك. لي زوريونطاسيون لي كونساي هادوك مالغري كانوا قويين ولكن هما اللي لحقوني لا 5 سيمان ان شاء الله. الشيف رابح قد ما نشكرو ما نوفيش، بس كل ما يجوز عليا في لي موديل يعطي لي واحد الانرجي، يعطي لي واحد الثقه في النفس قويه بزاف بزاف. الوغ نشكر الشيف عبد الكريم. ميرسي بيان. دونك كملت لا سيمان هذه وانا نبغي لا باتيسري. دونك ديجا هذه فايده ليا، ربحت دي زيدي، ربحت دي برانسيب جدد، ربحت دي كونديدا دي زامي كيما هادو. يعطيكم الصحه. هذه هي الاشياء تاع وهاب. بارك الله فيك. في الأسبوع القادم من ماستر شيف المتنافسين الستة عندهم تحدي آخر لازم يتخطاوه. مرة أخرى لازم على المتنافسين يتمتعوا بروح الفريق خلال 3 تحديات. المتنافسين راح يتوجهوا لتكزيرت وين راح يفوتوا تحدي حاسم في مغامرة ماستر شيف. هدفهم الوحيد هو التأهل للنصف نهائي من المسابقة. لونجو راح يكون مهم بزاف لأنه 4 منهم برك راح يقدروا يتأهلوا للنصف نهائي لهذا الموسم. قدم لكم برنامج ماستر شيف برعاية جيزي. جيزي معاها تقدر. شباب وي شيف. اسكو راكم حابين تربحوا 500 مليون؟ وي شيف. اسكو راكم حابين تروحوا تكوين عند بول بوكوز؟ وي. ماستر شيف الجزائر أكبر منافسة طبخ للهواة في العالم تعود في موسمها الرابع. قلقتني بزاف بزاف. راح تعيشوا مغامرة، كلتهم علاه ديري حاجه ما قلتلكش عليها، أحاسيس، اسمع عليك، شغف كبير للطبخ وتنافس في مختلف أنحاء الوطن تحت إشراف حكام محترفين. C'est très joli. J'ai vu les candidats motivés. Et rien que pour ça, j'ai envie de vous féliciter. سجلوا أنفسكم على الموقع www.masterchefalgerie.com. مسابقة ماستر شيف الجزائر مخصصة للهواة فقط.